اتسألت سؤال في تريننج النهارده وحبيت ان انا اشاركه معاكم. لو انا عندي داشبورد، هل الافضل ان انا اثبت الديزاين للداشبورد دي ولا اغير ديزاين كل فتره؟ لو انت عندك داشبورد بتعملها للسي او للتوب مانجمنت، والداشبورد دي الكي بي ايز بتاعتها ثابته وبتعرضها للتوب مانجمنت مثلا بشكل ويكلي او مانثلي، فانت بتشتغل على الديزاين وطبعا بتوري للتوب مانجمنت ديزاين او للسي او للدايركتور، وبتتفقوا ان هو ده شكل الديزاين اللي انتم محتاجينه، فخلاص بيثبت شكل الديزاين لفتره. ممكن كل كام شهر ان انت توريهم ديزاين مختلف وتعرض عليهم ان انت تغير في شكل الديزاين، لو وافقوا اوكي ممكن انت تغير الشكل. انما لو انت بتعمل داشبورد والداشبورد دي مطلوب منك اد هوك ريبورت او مطلوب منك اد هوك داشبورد، يعني انا طالب اناليسيز معين عشان اعمل تحليل مثلا للبرفورمانس للموظفين او للسيلز تيم، فالداشبورد دي لو بيطلب منك كل فتره داشبورد فيفضل ان انت تغير الديزاين، ما يبقاش هو ديزاين واحد كل ما يطلب منك ريبورت او يطلب منك داشبورد تعمل هو نفس الديزاين. لا، لازم هنا ان انت تغير ديزاين عشان الشخص اللي انت بتبعت له الداشبورد دايما يبقى مستني شكل مختلف، فليفر تاني زي ما بنقول كده، ان هو يشوفه. حابب انتوا تشاركوا معايا كده في الكومنتس وتقولوا لي هل انتوا بتعملوا ديزاين واحد ثابت للداشبورد ولا بتغيروا الديزاين كل فترة. شكرا لكم واشوفكم في فيديو جديد قريب بإذن الله.